المهم السلام عليكم عاوتاني. هنايا غادي نكمل الفيديو حيت الصراحه كنسهر حتى كنلقى الفيديو وصلنا 20 دقيقه، واخا ما كنبغيش نكون الفيديو طويل بزاف، ولكن ما كنردش البال حتى يعني كندخل مع الشرح حتى كنلقى الفيديو وصل بزاف، يعني تعدى الحدود ديالو. المهم غادي نكملو. قلنا لي كورون دو كونفيكسيون، يعني انا بزاف ديال الامثله هنايا كون كيكتب ستيلو يا ربي ما كيكتبش ليا، ما عرفتش علاش مالو، ما عرفتش صراحه بوركوا. المهم بلا ما نعطل. المهم عندنا عاوتاني هنايا نيت كتكون الحراره في التحت، الحاجه اللي كتسخن لينا، الماء اللي كيسخن لينا في التحت كيطلع الفوق باش يتبرد وكيرجع عاوتاني بحال هكايا. ها هو عاوتاني مثال واحد اخر، يعني راه باينه، يعني شي حاجه اللي سامبل باينه بزاف، يعني كيفاش ان هذوك لي القارات ولا لي بلاك كيتباعدوا، يعني بحال غير هاد الاسهم تفهمهم بلا ما تعرف يعني الاصل ديال هذوك لي كورون دو كونفيكسيون، يعني شي حاجه اللي واضحه بزاف بزاف. ها هو مثال واحد اخر، يعني ها هي الشوفاج حتى حطينا كاسرونه كما قلنا فوق العافيه، كيبقى عليها الشوفاج، يعني كتسخن بزاف كتطلع الفوق، كيبقى عليها غوفخواديسمون، كتعاود عاوتاني تهبط باش تسخن، ما كتسخنش بالعافيه، كترجع عاوتاني انها تسخن، كتطلع عاوتاني تبرد، وهكذا. الا رديتوا البال واحد الحاجه مثلا فاش كتكونوا في الدوش اولا الحمام، فاش كتدوشوا بحال هكا كتشوفوا الماء كيطلع لفوق السقف، وربع المرات كيطلع لفوق السقف في الحمام، كتكونوا جالسين لما فاش كيكون داك الحراره وسميتو كيلصق فوق السقف، غير كيبرد كطيح عليك ديك النقطه بارده، ما كتردوش البال علاش ديك النقطه واخا كاينه سخونه ولكن كترجع عاوتاني يعني كطيح عليك وهي بارده. هي راه فاش كتكون سخونه في التحت كتطلع الفوق كتلصق حتى كتبرد عاوتاني كتهبط باش انها تعاود تسخن. هذا مثال زوين. يعني الحاجه اللي كتقراها حاول دائما طابتها بشي حوايج اللي كتشوفهم ديما، يعني هكا غادي تفهم مزيان. صافي هذه هي ليميت ديال الديفيرجون، يعني شي حاجه اللي سهله. آه هذا كنظن بلي واضح، شرحته لكم في الفيديو الاخر. صافي دابا غادي نكملو les courants de convection. Le manteau est une couche très épaisse formée de roches en fusion appelée magma. يعني قال لك المونطو يعني ولا الرداء بالعربيه هو واحد الطبقه اللي سميكه بزاف، كتكون من لي غوش، يعني كتكون من لي غوش يعني الصخور المنصهره اللي كتسمى الماغما. يعني يعني في الانتيريور ديال التير كاين عندنا دي غوش اللي منصهرين، حيتاش كما كنقولوا كاينه الماغما لتحت. اصلا الماغما يعني دي اللي هما منصهره بحال البيريديوتيت، الانصهار ديالها المهم اللي غيكون في الجو هو اللي غيعرف هذا الشيء. الماغما يعني مثلا كتكون عندنا لا غوش ديال البيريديوتيت كيوقع عليها الفيزيون، من بعد فاش كطلع لا صيغه كيوقع عليها الغوفروديسمون، كتعطينا مثلا لا غوش ديال المهم غرانيت ولا المهم هادشي اللي غيكون في الجو غادي يعرف باقي هادشي. La croûte supérieure des manteaux se refroidit au contact de la croûte solide solide, plus froid, situé au-dessus par un échange d'énergie. قال لك الطبقة العلوية ديال الرداء أو ديال المهم ديال المونطو كتبرد لينا او كونتاكت، يعني بالقرب من لا كروت سوليد، يعني القشرة الأرضية اللي كتكون سولبون. plus froid situé au-dessus par un échange، يعني كتكون عندنا واحد التبادل ديال الحرارة ديال الطاقة زعما. Pendant ce temps, la croûte inférieure du manteau se réchauffe en échange de l'énergie avec le noyau très chaud situé au-dessus. يعني قال لك في هذا الوقت هذا، يعني في اثناء ذاك الوقت فاش كيكون عندنا الكونتاكت مع لا كروت سوليد و لو مونطو، يعني كيكون عندك يعني كتكون عندك لا كوش انفيريور دي مونطو، يعني شناهي لا كوش يعني الطبقه الداخليه ديال لو مونطو كتسخن وكتبادل لينا الحراره طاقه مع لو نوايو تري شو سيتيو اوديسيو، يعني مع النوايو يعني النواه اللي كاينه لتحت منها اللي كتكون بطبيعه الحال سخونه. Ces transferts
سي ترانسفير يعني بحال هكا كيما كون دو كونفيكسيون. يعني مثلا عندنا مثلا هنايا كيما قالوا لينا في هادشي اللي مكتوب بالابيض، مثلا عندنا لا كوش انفيريور دو مونطو ياك يعني كتسخن لينا ياك، وقال لي كتبدل لينا عاوتاني الحراره مع لو نوايو اللي يعني اللي تري شو. يعني مثلا لو مونطو راه كيكون بارد بطبيعه الحال شويه مقارنه مع لو نوايو. ملي كتسخن لينا ملي كيسخن لينا سميتو لو نوايو لو مونطو كيتبادل لينا الطاقه مع لو نوايو. يعني بحال هذوك الاسهم اللي شرحنا هنايا، يعني كتطلع وكتهبط. Si transfert d'énergie chaud-froid crée un mouvement, c'est-à-dire un courant appelé convection. يعني هاد ترانسفير هذا ديال الطاقه، يعني هاد الانتقال ديال الطاقه شو فخوا، يعني مره كتبرد كتطلع، لا كتسخن كتطلع تبرد كترجع عاوتاني تسخن كتطلع عاوتاني تبرد، راه كتنشأ لينا واحد الحركه سيتادير ان كورون، يعني واحد طيارات اللي كتسموا الكونفيكسيون، يعني طيارات الحمل الحراري. طيارات الحمل الحراري عرفتش على سموها بهاد السميه، واقيلا حيتاش كتهز لينا الحراره جو بونس ما عرفتش. المهم لي فرونتيير دو ديفيرجون مازال ما كملناهم. سو سون دي زون اصلا راه شرحتهم الفوق هنايا، يعني هادشي اللي قلت هنايا كامل هو اللي غنلقاو هنايا. Ce sont des zones d'écartement entre deux plaques lithosphériques et il y a production et formation de nouvelles crottes océaniques par des venues répétitives de magma basaltique, création perpétuelle de la nouvelle lithosphère océanique au niveau des dorsales médo-océaniques. قال لنا هما المناطق ديال لي كارطومون راه المهم هادشي كامل شرحت لكم الفوق. المناطق ديال التباعد ديال جوج ديال الصفائح، والنتيجه ديالو هو واحد الفورماسيون ديال نوفيل كروت، يعني كتنشأ لينا واحد بلاتي. هيا مثلا فاش كيكون عندنا التباعد كما قلت لكم راه كتطلع الماغما، يعني كتغدا، يعني كيوقع عندنا لا كتشكل لينا واحد لاكروت واحده اخرى اوسيانيك ولا كونتينونتال سا ديبون. ولكن هنا قالوا لنا كروت اوسيانيك، نوفيل كروت اوسيانيك بار ديفوني ريبيتيتيف دو ماغما بازالتيك. يعني يعني كيجي لنا الماغما في الاول كتطلع واحد لاكوش ديال الماغما، كيعاوتاني دوك لي كوفون، راه ديما لي كوفون دو كونفيكسيون خدامين كيطلعوا لينا ماغما واحده اخرى. هذيك الماغما اللي طلعت كتدفع لينا الاولى كتطلع عاوتاني ماغما واحده اخرى كتدفع لينا دوك جوج الاولين اللي طلعوا في الفوق. هما دوك الماغما فين كيدوزو كيطلعوا كيمشيو هاد البلاصه فين كاينين. مالوغوزمون ما عنديش الكرايون باش نكتب. المهم هاد البلاصه فين كاين دوك الاسهم، واحد غادي اليمين واحد غادي اليسار، تماك فين كتنتشر الماغما كتنتشر مع تما وكيوقع ليها الغفخواديسمون. يعني داكشي اش قالوا لكم فيني ريبيتيتيف، يعني الماغما كتعاود كتطلع لا كرياسيون بيربيتويل دو لا نوفيل ليتوسفير اوسيانيك. المهم كتشكل لنا واحد لا نوفيل كروت اوسيانيك. صافي هادشي اللي كاين هنايا اللي بالاحمر قال لك بروسيسيو دو فورماسيون دي اوسيانيك كوم لاتلانتيك، يعني لا فورماسيون ديال الاوسيان بحال لوسيون ديال الاتلانتيك، المحيط الاطلنطي. فرونتيير ديفيرجون باقين فيها، ماشي غير كيتعاود وصافي. ديجا شرحت لكم في الوثيقه كنظن بلي كافي. المهم راه غادي نقرا لكم. إسلاند est une portion émergée de la dorsale de l'Atlantique Nord. Il est formé uniquement de volcans. C'est un laboratoire naturel pour étudier les frontières divergentes. هنا هاد الصورة هادي هي في الإسلاند. قال لك شنو قالوا لنا فيها بلاتي؟ هي واحد une portion émergée de la dorsale atlantique et le formé uniquement، يعني تشكلت لنا في عن طريق زعما واحد الفولكان ياك. وقالوا لك بحال هي واحد المختبر طبيعي باش يدرسوا لنا هذوك لي فرونتيير ديال الديفيرجون، يعني باينين فيها بزاف. تقدروا تقلبوا عليها في اليوتيوب ولا في جوجل. المهم تراديكسيون باش تبان لكم الصوره واضحه بزاف. هنا راه ما بايناش، يعني واضحه بزاف هذيك لا ليميت ديال الديفيرجون. وتماك يعني بحال قالوا لك كيعتبروها واحد لابوغاتوار اللي طبيعي، يعني باش يدرسوا ليتود ديال ديفيرجون. المهم ليسلاند voici une fissure un fossé دي fumerolles un geyser est un volcan lié au rift
كي ترافيرسي لو سونتر دو ليسلاند. ها هما هنا باينه شويه، المهم باينه نيت ديفيرجون يعني شتيه كان واحد التباعد اللي باين بزاف بزاف. هنا ما باينش هادشي، ها هو الفولكان صافي. المهم باينه تيكتونيك دي بلاك لي 4 ستاد دان نوسيون يعني دو فورماسيون دان نوسيون. يعني قلنا في شوف تاني شحال وصلت. المهم قلنا الفورماسيون ديال نوسيون كيتم على 4 ديال المراحل. كاين عندنا ستاد 1 بومبمون اي فراكتوراسيون، ستاد 2 ريفت كونتينونتال، ستاد 3 بروميير بلانشي اوسيانيك ميرلينير، ستاد 4 اوسيانيزاسيون اوسيون تيب اتلانتيك. يعني 4 ستاد. الستاد الاول كيكون عندنا البومبمون والفراكتوراسيون، يعني كيكون عندنا واحد الانتفاخ. البومبمون يعني بحال الانتفاخ بحال هكا كتنتفخ لينا ديك الماغما، كيوقع لينا ماشي الماغما كتطلع الماغما وكتخلي ديك لاكروت تنتفخ، وكيوقع عندنا الفراكتوراسيون يعني كتفراكتورا كتهرس ولا كتشقق. من بعد الستاد الثاني انه كيكون عندنا الغيفت كونتينونتال. الستاد الثاني بروميير بلانشي اوسيانيك ميرلينير كتسمى ميرلينير، اوسيانيزاسيون اوسيون تيب اتلانتيك. يعني هاد لي ستاد عقلوا عليهم كتحطوا في ليكزام. ها هما لازم الفيغر اللي كتبين لينا هادو. دابا البومبمون في الستاد الاول البومبمون الفراكتوراسيون شنو كيوقع فيه؟ كيكون عندنا لاكوميلاسيون ديال لا شالور، بوي كيكون عندنا ديلاتاسيون، بوي البومبمون، بوي الفراكتوراسيون، اي اونفان كيكون عندنا ديفيرجون. شنو هو لاكوميلاسيون ديال لا شالور؟ يعني كتكون عندنا واحد التراكم ديال الحراره، ياك داك التراكم ديال الحراره كتجمع الحراره، من بعد كتمدد لينا. من بعد كيوقع البومبمون، يعني كيوقع واحد اللي بحال قلتي انتفاخ. من بعد كيوقع عندنا الفراكتوراسيون، بوي كيوقع عندنا الديفيرجون. ها هي شتو الماغما يعني كتزاد كتنتفخ كيوقع لك البومبمون، من بعد كيوقع الفراكتوراسيون كتخرج. L'accumulation de la chaleur sur une plaque continentale cause une dilatation de la matière qui conduit à un bombement de lithosphère et ensuite des forces de tension qui fracturent la lithosphère et amorce le mouvement de divergence. Le magma viendra s'infiltrer dans les fissures que les causera par endroits du volcan continental. Les laves formées du volcan s'écouleront le long des fissures. Exemple vallée de Rio Grande. المهم قال لك بحال داكشي اللي شرحت لكم هنايا، يعني كتكون عندنا واحد لاكيميلاسيون ديال لا شالور، كيبقى لينا لا ديلاتاسيون ديال الماتيير، ديال دوك الماده اللي كتكون من في ديك البلاصه. من بعد كيوقع عندنا البومبمون، يعني كتنتفخ لينا بزاف. ملي كتنتفخ لينا كيوقع الفراكتوراسيون ديال هذيك لا ليتوسفير، يعني كتشقق لينا حيت ما تقدرش تحمل بزاف سميتو هذاك البومبمون. غادي يوقع ليها الفراكتوراسيون، غادي تحل، بوي الماغما غادي تلقى فين غادي تخرج. يعني فاش اين فوا كيوقع لينا الفراكتوراسيون ديال سميتها ديال ليتوسفير في الماغما، كتخرج في دوك التشققات كتخرج لا سيرفاس، وديك الساعات يقدر يكون عندنا لي فولكان. المهم هادشي اللي قال لكم هنايا. راه الفيديو باين ليا غيطول، غيكون طويل عاوتاني، غادي نحبسو هنايا ونكمل في فيديو اخر ان شاء الله.